فللرماح العوالي عن معالينا واستشهد البيض هل خاب الرجا فينا لما سعينا فما رقت عزائمنا عما نروم ولا خابت مساعينا قوم إذا استخصموا كانوا فراعنة يوما وإن حكموا كانوا موازينا تدرعوا العقل جلبابا فإن حميت نار الوغى خلتهم فيها مجانينا نحن في الحرب أسود لا نهى وصقور سميات في السماء صاهوات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء نحن في الحرب أسود لا نهى وصقور سميات في السماء صاهوات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء نحن فرسان لنا الخيل مهود إن دعا الداعي أجبنا للنداء نحن فرسان لنا الخيل مهود إن دعا الداعي أجبنا للنداء إن دعا الداعي أجبنا للنداء في سبيل الله نحيا ونموت في حياة العز أو موت الفداء وإذا ما هتف الداعي إلى نصرة الإسلام لبينا النداء في سبيل الله نحيا ونموت بحياة العز أو موت الفداء وإذا ما هتف الداعي إلى نصرة الإسلام لبينا النداء في سبيل الله نحيا في إباء وإذا متنا فإن الشهداء في سبيل الله نحيا في إباء وإذا متنا فإن الشهداء وإذا متنا فإن الشهداء وإذا ما أز في الجو الرصاص جاوبته بالصدى شم الجبال وإذا الحرب بدت أنيابها سارعت أبطالنا نحو القتال وإذا ما أز في الجو الرصاص جاوبته بالصدى شم الجبال وإذا الحرب بدت أنيابها سارعت أبطالنا نحو القتال نتحدى الموت لا نخشى الردى نضرب الأعداء في ساح النزال نتحدى الموت لا نخشى الردى نضرب الأعداء في ساح النزال نضرب الأعداء في ساح النزال ولغير الله لا نحن الجبال لا ولن نخضع إلا للإله منه نرجو النصر وهو المرتجى إنه خالقنا جل علا ولغير الله لا نحن الجبال لا ولن نخضع إلا للإله منه نرجو النصر وهو المرتجى إنه خالقنا جل علا ليس من مات شهيدا ميتا إنما في جنة الخلد الحياة ليس من مات شهيدا ميتا إنما في جنة الخلد الحياة إنما في جنة الخلد الحياة طمدي يا أم جرحي واعلمي أن جرحي التاج إذ يعلو الجبين وانظري يا أخت بالفخر أخا راح يسعى للقتال غادرين طمدي يا أم جرحي واعلمي أن جرحي التاج إذ يعلو الجبين واذكري يا أخت بالفخر أخا راح يسعى للقتال الغادرين وإذا مات شهيدا فافخري وإذا عاد فبالنصر المبين وإذا مات شهيدا فافخري وإذا عاد فبالنصر المبين وإذا مات شهيدا فافخري وإذا عاد فبالنصر المبين فللرماح العوالي عن معالينا واستشهد البيض هل خاب الرجا فينا لما
سعينا فما رقت عزائمنا عما نروم ولا خابت مساعينا. قوم إذا استخصموا كانوا فراعنة يوما وإن حكموا كانوا موازينا. تدرعوا العقل جلبابا فإن حميت نار الوغى خلتهم فيها مجانينا. نحن في الحرب أسود لا نهاب وصقور سميات في السماء. صاهرات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء. نحن في الحرب أسود لا نهاب وصقور سميات في السماء. صاهرات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء. نحن فرسان لنا الخيل مهود